سلام البنات، اليوم حنتعلموا كيف نديروا corbeille تاع عروسه بامكانيات جد بسيطة. عندنا غير هذا اللي كي نشريو ال matelas نلقاوها فيهم ما نرميوهاش، وعندنا éponge نحتاجوه نهزو غير يعني الطرف اللي حيليق منه. عندنا هذوما الريدوات كانوا قدم، شوفوا من هنا كيفاه زنزروا، عدنا ما نستعملوهمش، نستعمل غير شوية الساتان تاعهم و l'organza. نحتاج ذبله ونحتاج سكوتش ومقص، امكانيات بسيطة جدا. تابعوني بعد فاصل ونشوفوا كيفاش راح نتحصل من بعد على سله مليحة. ما قصيت l'éponge على قيس الدورة تاع هذه تاع ال matelas، شديتها غير بالذبله ونحط درك عليها هذا الساتان، ونكون هنا قصيت ثاني دائرة تاع كرتون وندير لها حتى هي بالساتان، ونزيدو نشوفوا المرحلة الثالثة. هذه الصورة الاخيرة بعد ما غلفناها بالساتان، درنا حلقة من تحت هذيك الكرتون غلفناها بالساتان، حطينا الحوايج وهكا تكون سهلة وبسيطة. مش محتم ديما لازم حاجة نعتوها بزاف ونزوقو بزاف حتى تصمت، هكا برك بزايد. OK.